فكم من يتيم لم ترأف زوجة أب بحاله، فأصبحت هي من تتلذذ بعذابه. انتزعت الرحمة من قلبها رغم بكائه، لكن الله يرى ويعلم ما أصابه، وهو المنتقم منها في حياته ومماته. حدثت هذه القصة في أواخر ستينيات القرن الماضي في قرية صغيرة بالعراق. كان هناك رجل يدعى عامر، وكان يملك الكثير من الأملاك التي ورثها عن والده رحمه الله. تزوج عامر من ابنة عمه، وكان يحبها جدا ولديه طفلتان منها. وبعد فترة من الزمن حملت زوجته مرة أخرى، وعندما علم عامر بهذا الخبر شعر بسعادة بالغة. وعند موعد الولادة أحضر لها الداية سريعا لتقوم بتوليدها، وبالفعل خرجت له الداية وقالت له رزقك الله بولد. هنا شعر عامر بسعادة بالغة عندما أخذ الولد من يد الداية ليتفقده. هنا قالت له الداية البقاء لله، زوجتك توفت. انصدم عامر من هذا الخبر وحزن حزنا شديدا. ظل عامر يربي أبناءه الثلاثة، وواجه مشقة في فعل ذلك، لكنه كان صبور وسعيد بذلك. هنا اقترح عليه أحد أقاربه أن يتزوج مرة أخرى، لكن عامر كان يرفض بشدة وفاء لزوجته التي توفاها الله، وكان يخاف أيضا على أبنائه أن تأتي زوجة ليست بأمهم وتعذبهم. ثم عاد ثانية أحد أقاربه واقترح عليه نفس الموضوع، وأقنعوه أنه ليست كل زوجات الأب تفعل هكذا. هنا وبعد أن أصبح عامر مليء بضغوطات الحياة من متابعة أبنائه وعمله الذي أصبح يقصر فيه كثيرا، اقتنع عامر بكلام أقاربه، وقال لهم عليكم بالبحث لي عن زوجة تكون صفاتها حسنة وطيبة. هنا قالوا له يوجد فتاة ذو أخلاق عالية وطيبة جدا وتربيتها حسنة، سنكلمها لك، وإذا وافقت فأنت محظوظ بالفعل. توجه أقاربه للفتاة وتحدثوا معها وحكوا لها عن قصة عامر كاملة، وأن لديه 3 أولاد، وقالوا لها هل من الممكن أن تعتبريهم مثل أبنائك إن وافقت على الزواج منه؟ هنا قالت لهم هذه الفتاة أعطوني بعض الوقت لأفكر. وبعد فترة تواصلت معهم وأبدت موافقتها للتقدم لها والزواج منها، وبالفعل توجه عامر وأتمم الزواج عليها، وأقام لها فرح كبير جدا حضره أهل القرية كاملة، وجميعهم كانوا في حالة سعادة بالغة لأنهم يحبون عامر صاحب الأخلاق الحسنة والطيبة. عاش عامر مع زوجته الجديدة في سعادة لا توصف، وكان يراها ملاك للرحمة مع أولاده. ولكن حقيقة الأمر التي لا يعرفها عامر كانت غير ذلك على الإطلاق. فكانت هذه الزوجة تعطي لعامر انطباع أنها الزوجة الحنونة على أولاده، وأنها مثل أمهم وأكثر. وما لا يعرفه عامر أنها كانت أحقر مما يتصور أحد. فكانت عندما يخرج عامر للعمل فتقوم هذه الزوجة بتشغيل الطفلتين الصغار بكل شيء بالمنزل بلا رحمة، وكانت تجلس سعيدة بذلك. أما الطفل الصغير فكانت تحبه وتريده، لأنها بعد فترة من الزواج توجهت إلى الطبيب وتريد معرفة لماذا لم تنجب إلى الآن. قال لها الطبيب أنه يوجد لديك بعض المشاكل وقد لا تنجبين. ذهبت الزوجة للمنزل ولم تخبر زوجها بأي شيء، لذلك كانت تعتبر الطفل الصغير مثل ابنها. قررت هذه الزوجة الحقيرة التخلص من العائلة كاملة ما عدا هذا الطفل حتى يكون الورث له ولها، ولا يورث أحد من أقاربه، وستصبح هي الوصية عليه وهي المتحكمة في كل شيء. هنا بدأت هذه الزوجة بالتفكير في خطة للتخلص منهم. كانت هذه الزوجة تعرف جيدا لتربية الماعز والمواشي، وكانت خطتها مرتبطة بذلك الأمر أيضا. فهناك مرض خطير جدا يصيب الماعز والأغنام، يسمى هذا المرض بدودة الرأس. تدخل هذه الحشرة إلى أنف الماعز وتضع بيوضها داخل رأس الغنم، فتفقس هذه البويضات وتخرج اليرقات، ويصبح الغنم مثل المجنون إلى أن يموت. أرادت الزوجة البدء بالتخلص من الطفلتين، فقامت الزوجة بإحضار ماعز من حظيرتها تعلم أنها مريضة بدودة الرأس، وقامت باستخراج هذه البويضات من رأسها وتوجهت إلى البيت. قامت بوضع شيء مثل المنوم بكوبين من الحليب وأعطتهم للطفلتين،
وبالفعل شربت الطفلتين الحليب واستغرقوا في النوم. فقامت هذه الزوجة الحقيرة بأخذ البويضات ووضعها داخل أنفهم لتذهب داخل رأسهم. وبعد مرور يوم بدأت البويضات تفقس داخل رأس الطفلتين، فأصبحت حالتهم غير طبيعية. فرآهم الأب هكذا ويسأل الزوجة ماذا بهم، تقول لا أدري وتبكي عليهم. أخذ الأب الطفلتين وذهب سريعا إلى بعض الأطباء، ولكن لا أحد يعرف ماذا بهم. فكان في ذلك الوقت الطب ليس متقدم مثل ما عليه الآن. ظلت الطفلتين على هذا الحال وأصبحوا لا ينامون. وبعد معاناة هذين الطفلتين لمدة شهرين والأب لا يعرف ما عليه فعله، توفت الطفلتين وحزن عليهما الأب حزنا شديدا. وبعد 9 أشهر من وفاة الطفلتين انتبه الزوج أن زوجته لم تحمل إلى الآن، فسألها ماذا بك؟ فقالت له ما بي شيء، هذا قسمة ونصيب. قال لها إذا تريدين أن نذهب لأحد الأطباء فلنفعل ذلك. قالت له بدون أطباء إن شاء الله نرزق بالأطفال. بدأت حنان بالتفكير فيما قاله الزوج لها، فأصبحت خائفة أن يأخذها ويذهب للطبيب ويقول له الطبيب زوجتك لا تنجب فيطلقها ولا تورث شيء. فهنا قررت هذه الزوجة الحقيرة أن تتخلص من زوجها بنفس طريقة قتلها للطفلتين، وبالفعل نفذت نفس الخطة. وبعد يومين أصبح عامر في حالة هستيرية ولا يعرف ماذا به، ولم يشعر عامر بأي خيانة من زوجته. وبعد فترة من معاناة عامر علم أنه سيموت مثل أولاده، لأن لديه نفس الأعراض التي كانت تظهر على الطفلتين. اتصل عامر بأولاد عمه ليأتوا إليه ويوصيهم على زوجته وولده وأملاكه. بالفعل حضر أولاد عمه له سريعا وحكى لهم عامر ما يشعر به من ألام. هنا أخذها أولاد عمه وذهبوا به إلى دمشق بسوريا. فكان يوجد هناك دكتور عمره 95 عاما، لكنه كان صاحب خبرة كبيرة في ذلك الوقت، فلم يترك دولة إلا وعمل بها. بالفعل ذهبوا جميعا للطبيب، وعندما رآه الطبيب وهو أصبح الآن في غيبوبة تامة علم أن حالته متأخرة ولا يعرف ما به ويجب إنقاذه. هنا قال الطبيب لأولاد عمه سأعمل له عملية فورا في رأسه لأرى ما بها من الداخل، وهذه العملية خطيرة للغاية في هذا الوقت. لم يكن لأولاد عمه إلا أن يوافقوا على ما قاله الطبيب لهم، وبالفعل بدأ الطبيب بالعملية. وكانت المفاجأة الصادمة له هو وجود آلاف اليرقات والبيوض من هذه الحشرة في رأس الرجل، والتي استطاعت أكل بعض الأجزاء برأسه. بدأ الطبيب بإزالة هذه الحشرات من الرأس لمدة 6 ساعات. خرج لهم الطبيب وقال لهم من الممكن أن يصبح عامر في حالة جنون بسبب بعض التلف الذي حدث برأسه، أو يفقد جزء من الذاكرة، أو يصاب بالشلل الكامل. ظل عامر بعدها في غيبوبة لمدة 6 أشهر، إلى أن استفاق عامر بعد هذه المدة من الغيبوبة. ولكن حمدا لله استفاق عامر ولم يفقد أي شيء من مخاوف الطبيب بعد العملية. سأل عامر الطبيب مباشرة ما سبب هذا المرض. قال له الطبيب هذه دودة الرأس، وشرح له الأمر كاملا. وقال له الطبيب هذه الدودة تصيب الأغنام ولا تأتي للإنسان إلا إذا كان لا يستعمل الماء في حياته اليومية. هنا قال عامر للطبيب أنه يستعمل الماء باستمرار في حياته اليومية من وضوء واستحمام وخلافه. هنا قال الطبيب هذا أمر غريب، فكيف أتتك هذه الحشرة؟ قال له عامر هذه الأعراض أصيب بها أيضا أولادي قبل 9 أشهر وماتوا متأثرين بذلك. هنا قال له الطبيب بما أن منزلك نظيف وتستعملون الماء لابد وأن هذا الأمر مفتعل، فلديك زوجة وطفل لم يصبهم شيء وأصابك أنت وطفلتيك فقط، فلا بد وأن شخص ما تعمد أن يضع في أنفك أنت وطفلتيك هذه الحشرة، فيجب عليك التأكد من ذلك. وبالفعل ذهب عامر للشرطة وللطب الشرعي وطلب خروج طفلتيه من القبر لفحصهما، وبالفعل تم إخراجهما وفحصهما فوجدوا آلاف الحشرات داخل رأسهما. فذهب عامر سريعا إلى بيته وأحضر معه بنات عمه، ومسكوا الزوجة وظلوا يضربوا فيها ويقول لها ماذا فعلت؟ تقول له ما فعلت شيء، أنا كنت خائفة عليك وأنت بالمستشفى وأدعو لك. لم يدخل على الزوجة هذا اللف والدوران. وبعد الضغط عليها اعترفت الزوجة بأنها هي من تخلصت من طفلتيه بهذه الطريقة،
وكانت تريد أيضا التخلص منه، ولولا أولاد عمه أخذوه لهذا الطبيب لكانت فعلت ذلك. اتصل الزوج سريعا بأهل زوجته وجعلها تعترف أمامهم بما فعلته، فتم خضعها على الفور لحكم العشائر، وتم الحكم عليها بالقصاص تعزيرا، وبالفعل تم تنفيذ الحكم فيها على الفور. فيا لها من زوجة أب حقيرة للغاية. فكم من يتيم لم ترأف زوجة أب بحاله، فأصبحت هي من تتلذذ بعذابه. انتزعت الرحمة من قلبها رغم بكائه، لكن الله يرى ويعلم ما أصابه، وهو المنتقم منها في حياته ومماته. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.